عام. 34 عام. فين ساكنة محمد؟ انا ساكن في مراكش، ولد سلا، ولكن دابا خدامين ومستقرين في مراكش. محمد 34 عام، ساكن في سلا، دابا في مراكش. اش كدير اخويا؟ خدام؟ كتقرا؟ لا، انا خدام barman، barista. معناه؟ بارمان في واحد ال restaurant. اش كدير؟ شنو الدور ديالك؟ بارمان تيخدم نعصرو قهوات، نصايبو لك كوكتيل. الكوكتيل اش فيهم؟ العواصر. والعواصر اش فيهم؟ اش فيهم؟ فيهم الليمون، كاين اللي كيتمارشى بالليمون، كاين اللي كيتمارشى بالموناض، على حسب ال client شنو بغا. ياك ما ماشي داكشي اللي على بالك، ماشي داكشي اللي على بالك، ماشي l'alcool الشيف. l'alcool ما كاين. لا، وحنا الحلال، حنا كنصيفطوا لوالدينا وتندخلوا لكرشنا، غندخلوا للحرام؟ ما يمكنش. معلم. كون بغينا الحرام كون درنا شحال هادي كاع ما نخويو مدينتنا، كون مشينا بقينا في مدينتنا. معلم، الرجوله. الحمد لله، هادشي من فضل الله وفضل رضا الوالدين كيف ما تنقول. لا، بها رجوله، انت الرجوله، انت الطراب ديال الرجال. الحمد لله، هادشي ديال الله. فضل من عند الله، تبارك الله عليك. اللهم. واخا، دابا خدام فين؟ في مراكش؟ انا خدام في مراكش ومستقر في مراكش، ساكن في مراكش. البلية والو، zéro بليه، ما كاينش البليه، الحمد لله. لا، الله يجعل البركه. الله، دوزناها. والله دوزنا، كل حاجة كدوز فيها كتعرف شنو الخايبة والزوينه فيها. الله، السلام عليكم. وعليكم السلام، الله يجعل البركه. صافي، مزيان. والصلاة كي داير حالك مع الصلاه؟ لا، ضروري، ما عمري فرطت فيها، الحمد لله. ياك؟ اه، واخا كنت ما كنت، الحمد لله كندير البلية ولكن كنت كنصلي، mais البلية مشات والصلاة بقات. ما شاء الله، اللهم بارك. الحمد لله. حفظك الله ورعاك ودي السي محمد. ورعانا ورعى الجميع ان شاء الله، باذن الله سي الفقي. الوالدين في الحياه. اه، ضروري. الوالدين في الحياه، الله يخليهم لك، راضين عليك؟ نعم الشيف. راضين عليك؟ اه، الحمد لله، بلا ما نحتاج نقول داكشي ديال الله، ربي راه عارف شنو كاين بيني وبينه. ساكن معاهم ولا؟ لا، هما في سلا، باقيين في سلا، هما خوتي الصغار وانا في مراكش. انت دابا في مراكش كاري راسك ولا شنو؟ اه، كاري راسي، انا ولد خالتي ومصيفطوا للدار شوية وناكلوا حنا شويه، تيدير الله خير وصافي. الله يرضي عليك، ما شاء الله عليك. الحمد هادو هما لله. الرجال اللي تنفتخروا بهم في العالم. وضروري الوالدين. الرجل المغربي الحر معروف بالاخلاق خاص ديالو. الوالدين. الرجل المغربي الحر معروف بالاخلاق ديالو والسلوك ديالو، ومعروف انه كيجيبها حلالا طيبا، وكيكون راجل باخلاقه، باحترامه، بسلوكه، بافعاله، بالرضا ديال الوالدين، ما شاء الله عليك. هادشي اللي ربونا عليه والدينا، الحمد لله حنا غاديين عليه. الله يبارك، الله يبارك. قول يا سي محمد. الخير. نعم السي الفقي، مرحبا. حاليا دابا هاد السيدة اللي كتقلب باغي تزوج بها، ان شاء الله باذن الله كما قلتي لا كان فيها خير ليك طبعا، شحال بغيتي يكون في عمرها؟ واش غنقول لك السي الفقي، ما بين 28 ل 35. ما بين 28 حتى ل 35. وبالنسبة للشروط ديالك والمواصفات وعلى هاد السيدة هذه اللي كتقلب عليها، نوعا ما المواصفات ديالك؟ اول حاجة اللي غن insister عليها، تكون كتصلي، تكون كتخاف الله، وتكون مرضية مع والديها، هذه هي اهم حاجه. تكون كتصلي وكتخاف الله ومرضيه مرضية مع والديها. اي دابا هذا هو الشرط اللي عندك الوحيد؟ وضروري وترعاني وتخاف عليا ونخاف عليها ونحط الراس على الراس. ولا كانت مطلقه؟ ما كاينش مشكل، تكون كتخاف الله، الا كان مكتب عليها الله ومطلقة راه عادي داكشي. وبالولاد؟ بالولاد عاوتاني ما عرفت، ما شكون اللي غتلقى تربي لها وليداتها وانت باقي عندك خصك وليداتك حتى نتايا وبنادم كبير شوية في العمر. علاش كنقول لك انايا كتعطيني معلومات كافيه باش انا نبني عليها، يعني الا كانت طلقه ماشي مشكل، ما يكونش عندها غير الولاد، انت يلاه بادي. وليدات، حاجة. باغي دير حياتك، واخا، ان شاء الله، الله يسر لك الامور. واخا، معنا محمد في عمره 34 سنه، هو ساكن في مراكش حاليا، خدام في مراكش بالحاله الحمد لله، ومرضي والديه، وكي يخدم هنا ويعاون والديه من هنا، وهذا الشيء اللي عجبني فيه صراحه، وتستاهل احسن بنت الناس في هذا ال live صراحه، والحمد لله كيصلي ومواظب على الصلاة ديالو، وهذا افضل نعمه هذه يفتخر بها الانسان في الدنيا، هو الصلاة ديالو مهلي فيها الحمد لله، وكيقلب على الناس. يتزوج بها من 28 حتى ل 35، ياك السي محمد؟ الا بغى الله السي الفقيه. الا بغى الله، طبعا كل شيء بمشيئة الله، حنا كنديروا السبب والكمال على الله، ياك السي محمد؟ ضروري، الحمد لله. راه بنادم شوف، نويها زوينة ربي كيجيبها زوينه، نويتها خايبة ربي غيجيبها لك خايبه. واخا تعيا ما تهرب. صحيح فعلا. واخا، الا كان شي اخت مهتمة بالاخ محمد اللي في عمره 34 سنة وساكن في مراكش، خدام في مراكش وساكن دابا حاليا في مراكش، وكيقلب على بنت الناس من 28 ل 35، الا كان شي انسانه مهتمة بالاخ محمد تكتب لي انا مهتمة بمحمد. الا كان شي اخت مهتمة بمحمد تكتب لي انا مهتمة بمحمد. الا كان شي اخت مهتمة بمحمد تكتب لي انا مهتمة بمحمد. محمد بغى شي بنت الناس من 28 حتى ل 35، تكون غير مرضية الوالدين قال لكم، وتكون انسانه محترمه وباغا تتزوج وباغا تستر وباغا دير وليدات على سنة الله ورسوله. الا كان شي اخت مهتمة بالسي محمد تكتب لي انا. انا كنحاول نشوف هنايا الناس اللي كيكتبوا التعليقات، اللي مهتمة بمحمد تكتب لي انا. على اي حال انا كنشوفوا التعليقات، تكتب لي انا. بالنسبة للاخوات اللي مهتمين بالاخ محمد تكتب لي انا محمد بغى شي بنت الناس تكون في عمرها من 28 حتى ل 35، من 28 عام حتى ل 35 عام. الا كان شي اخت مهتمة بمحمد تكتب لينا تعليق انا. واخا نشوفوا هاد التعليقات هادو، نشوفوا هاد التعليقات، نشوفوا التعليقات هادو. طلع اختي واحد السيدة قالت لي انا السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرة بنتي؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، الله يبارك فيك. كي داير؟ هانيه بخير، كلشي مزيان. الله يرضي عليك. فين ساكنة بنتي؟ ساكنة في مدينة الرباط، وانا دابا اللي بغيت نزوجك بالسيده شيماء اللي كنتي بغيتي تزوج بها انت ديك المرة، عقلتي؟ هكاك. شيماء سلمي عليها مزيان مزيان. وزعما طالعه كترعدي وخايفة ومرعوده، هضري بشوية. السيد راه باغي يتزوج، هاني مصيبك. ونسيتي بنت الساتي حتى هي، نسيتيها، نزيدوها الهام حتى هي نسيتيها، نعطيوك الملف كامل. مسكينه، وزعما اجتهد، زعما راه مشات تتقلب واجتهدات وخدات النصيب ديالها. السيد راه باغي يتزوج، اش بغيتي عندي انا؟ ناخذ حتى غطيفه. السيد باغي يتزوج بنت الناس، وانت زعما طالعه بحجابك وكتقولي زعما راني محجبة. الله يهديكم بنيتاتي، يا بنيتاتي، شوية ديال الوقره بنيتاتي، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. لا اله الا الله. الا كانت شي اخت في عمرها من 28 عام ل 35 عام تكتب لي انا، حنا بغينا شي اخت للسيدة، اما بالتعاطي معايا انا نجي لل privé نتعاطى انا وياك ماشي مشكل، ولكن دابا حنا عندنا برنامج الناس كيتسناو، اما نجي عندي لل privé نتعاطى انا وياك واحد شوية ماشي مشكل، ندير لك خاطرك. تا ولكن تا نسالي ونبغي نشرب شي كويس داتي ونبغي ناكل شوية د اللويزات مقليين وندير انا وياك شي مكالمة ونخليك تفشي قليبك. بان لي قليبك عامر بنيتي. لا اله الا الله. صافي واخا نشوفوا شي اخت هنا مهتمة بالاخ محمد. محمد عاود اخويا دير النداء ديالك وانا تنقلب في التعليقات. مرحبا الفقيه. والاسم ديالك؟ 34 عام، مستقر في مراكش، وكبرت وترعرعت في مدينة سلا، وحاليا دابا مستقر في مراكش، نقلبوا على شي بنت الناس الا جابها الله. على اي حال السي محمد راه تقريبا راه داروا عندك واحد 1028 abonnés تما، وصلوا معاك وتواصل معاهم. شوف لا كان شي اخت بانت لك بنت الناس ومهتمه، نشوفوا هاد السيدة هادي، نطلعوا هاد السيدة هادي، تشوفوا هاد السيدة هادي قالت لك انا الا ما تيسرش الامور راه كاين بزاف شوف ماشي ضروري حتى يطلعوا معاك هنا في ال live، راه كاينين بزاف ما كيقدروش يطلعوا، كيحشموا وراهم يعني عجبتيهم وكيتواصلوا معاك في الخاص، فراه دخلوا عندك وانا متاكد بزاف ديال الرسائل، تواصل معاهم ونطلبوا الله تعالى يسر لك اللي فيها الخير. هذاك الشيء اللي كاين. وكنشكروك السي الفقيه على يخطيك، والله يبعد عليك ولاد الحرام. امين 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 امين، الله يحفظك اودي السي محمد. تحياتي واسمح لنا بزاف. الله يحفظك على خويا عزيز. يخطيك، شكرا بزاف على يخطيك. تحياتي خويا. تحياتي. مرحبا مرحبا.